بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا بكم في درس جديد. أولا كان في مشكلة بالنسبة للناس اللي هم في الجوجل كروم، اللي بيستخدموا جوجل كروم. في مشكلة دلوقتي في إضافة الاكستنشنز اللي كانت مثلا اب او سيمز او جيمز او اي حاجة من الاشياء دي. طب ايه المشكلة ايه المشكلة الحل دي، او المشكلة دي ايه حلها؟ طبعا انا بعد ما دورت كتير على اليوتيوب، ودورت كتير من خلال المقالات اللي كانت موجودة على النت وكده. طبعا حلها هي في ثلاث طرق. الطريقة الأولى مش مضمونة عند كل الناس، وهي إنك تمسح جوجل كروم وتسطبه من أول وجديد تاني. ودي زي ما قلنا الطريقة دي مش مضمونة عند كل الناس. الطريقة التانية، هتاخد المسار دوت إن شاء الله هتلاقيه في أسفل الفيديو. حط بيست. هتاخد الملف اللي اسمه هوستس ده، وتيجي تحطه هنا. بعد كده تقول له اوبن ويز، وتختار المحرر اللي تفتح بيه الملف ده. طبعا هتاخد الجزء ده كده، شايف الجزء ده كده؟ هتمسح اللي تحته، تمسح اللي تحته كله. طيب لما تيجي تطلع وتدوس سيف، المفروض الملف دوت يتسيف في نفس الملف اللي كان موجود فيه، اللي هو اللي اسمه هوستس ده. بس طبعا لما يجي يتسيف هيظهر لك نافذه زي دي كده، وهيبان لك فيها عده اختيارات، أو هيبان لك فيها الاختيارين دول. وهنا في الغالب هيتسيف ب... بامتداد تي اكس تي، اللي هو الامتداد النصي، اللي هو زي ده كده. بس طبعا ده الامتداد ده غير الامتداد دوت، فبالتالي الطريقة ديت برضو مش هتعتبر ناجحة عند كل الناس. طب ايه الحل التاني؟ الحل التالت، وده اللي انا شايفه مضمون يعني، وانا جربته شخصيا. هناخد اللينك دوت، واللينك ده برضو هتلاقيه باسفل الفيديو، وهتعمل هنا بيست اند جو، هيظهر لك الموقع ده. طب انا دلوقتي انا عايز اضيف اضافة، او اضيف اضافة جديدة، هعمل ايه طيب؟ طيب لو نيجي مثلا عند اضافه زي مثلا اوسم سكرين شوت، وديت اللي هي بتصور الشاشه. طب تعالى كده نجرب، مثلا ندوس اد تو كروم، وقول له اد اكستنشن. هيظهر لنا ان في حصل خطأ في التنزيل. هتقول كلوز. طب انا عايز انزل الاضافه دي، اعمل ايه؟ هتاخد اليو ار ال دوت، هتاخده كوبي، تيجي عند الموقع، تعمل بيست، وتقول له داونلود اكستنشن. هتلاقي هنا ان الملف بدأ ينزل معاك. طيب هنيجي بقى للصفحه ديت اللي هي كروم اكستنشن دي. بتتجاب من هنا مور تولز، وتقول له اكستنشن، هيديك للصفحه دي. طب احنا نزلنا هنا الملف، هتقول له شو ان فولدر، وتسحب، تاخد الملف تسحبه هنا، وتقول له اد اكستنشن. هتلاقي الاضافه اتضافت معاك، والدنيا بقت زي الفل. طبعا احنا كده جربنا الثلاث طرق. اول طريقه طلعت مش مضمونه، وهي انك تمسح جوجل كروم وتضيفه تاني. تاني طريقه اللي احنا قلنا عليها، ودي برضو مش هتبقى مضمونه. دي تقريبا دي الخطوه الثالثه دي، ان شاء الله اللي مضمونه، ان شاء الله هتبقى مضمونه عند كل الناس. اتمنى ان الشرح يعجبكم. ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب. شكرا ليكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.